ماكرون في موسكو باحثا عن حل لمعضلة أوكرانيا، فأوروبا لا تريد الحرب وأوكرانيا ليست مستعدة. ومع ذلك لم يكتفي بوتين باللقاء فقط، فكسر البروتوكول المتعارف عليه وخرج قبل الفرنسي من قاعة المؤتمرات ليجبره على اللحاق به مسرعا، في مشهد يظهر حجم التوتر الذي تعيشه القارة العجوز، ويمكن أن يظهر عكس ما قاله ماكرون عن إيجابية النقاشات. الطائرة الفرنسية التي حطت في موسكو لم تخرج من مطارات باريس لفض أزمة أوكرانيا فقط، بل لحماية الأوروبيين كلهم من أزمة خانقة قد توقعهم في مقتل وتتركهم يعيشون البرد القارس في ذروة الشتاء، في حال قرر بوتين قطع غاز بلاده عنهم، أو اندلعت النيران في كييف وأحرقت معها خطوط الغاز الروسي. وفي مشهد مشابه بعض الشيء وتحديدا في واشنطن، كان الرئيس الأمريكي جو بايدن يقابل أمير قطر تميم بن حمد ليعلن من هناك أنه يريد لقطر أن تكون حليفا استراتيجيا للناتو، وأنه عازم على منح تلك الصفة للدولة الخليجية الصغيرة. ذلك كله ليس لكون قطر من الدول العظمى ولا حتى طمعا بقاعدة في أراضيها أو للحصول على مزايا عبر الدوحة، بل كون قطر أكبر منتج للغاز في العالم، ويمكن القول أنها بديل فريد لأوروبا عن روسيا. وفي عالم موازن تقول قطر في كينونتها الخاصة: تلك الحرب لا ناقة لي فيها ولا جمل. وتقول لها أمريكا دون أن تسمع تلك الكلمات منها أن تلك الحرب هي حرب الجميع دون استثناء، فإما معنا وإما علينا، حرب تدور رحاها من أعماق الأرض إلى منازل الأوروبيين، تتحكم فيها روسيا وتسعى واشنطن لإيجاد مفتاح اللعبة، من حروب النفط في الشرق الأوسط إلى حروب الغاز في أوروبا. فأي مصير ينتظر القارة العجوز؟ بينما تشهد أوروبا ذروة التوتر والقلق، ويعيش الكوكب كله على صفيح ساخن من حرب مرعبة قد تندلع بين أوكرانيا وروسيا وتودي فيما بعد لحرب عالمية ثالثة في حال قررت دول الناتو دعم كييف، يزيد قلق الأوروبيين يوما بعد يوم من أزمة قديمة جديدة بينهم وبين موسكو حول حصتهم من الغاز الذي يعد المصدر الأول للطاقة في القارة. فروسيا تعتبر من أكبر موردي الغاز لأوروبا، حيث تمتد القارة الأوروبية بما يقارب 40% من احتياجاتها، والتي بدورها تحرك عجلة حياة الأوروبيين، غير مبالين ببرد الشتاء أو حتى مصدر تشغيل سياراتهم ومعاملهم، مع مصادر أخرى للغاز تأتيهم من أمريكا والصين وقطر لتؤمن بذلك كل احتياجات القارة من الطاقة. لكن مع حلول أواسط العام 2021 تغير المشهد كثيرا، حيث انخفض إمداد الغاز الروسي لأوروبا بشكل حاد، وارتفعت معها مؤشرات القلق الأوروبي من فصل جديد من الضغط الروسي، الذي حول ملف الغاز لورقة ضغط كبرى يغير فيها القرار السياسي الأوروبي كما أراد. ذلك كله تزامن مع تدشين روسيا لخط جديد للغاز نحو أوروبا، وهو خط نورد ستريم 2 الذي يصب في النهاية في ألمانيا، مع وجود خطوط أخرى تمد فرنسا وإيطاليا، ومنها يوزع الغاز الروسي للدول الأوروبية بشكل عام. لكن ديسمبر من العام 2021 حمل معه فصلا مرعبا في أوروبا، حيث رصدت الأقمار الصناعية صورا لآلاف الجنود الروس مع آلاف الدبابات والآليات يتمترسون على الحدود الروسية مع أوكرانيا، في مشهد جديد ومكتمل للحرب الروسية الأوكرانية التي اشتعلت في العام 2014 باحتلال الروسي لجزيرة القرم. وتعود اليوم للواجهة في مشهد يوحي باستعداد الدب الروسي لغزو أوكرانيا كلها، وذلك خوفا من انضمام الأوكران لحلف الناتو ووصول الحلف الغربي بذلك إلى حدود الروس لأول مرة في التاريخ، وهو الأمر الذي تراه روسيا خطرا عليها وعلى أمنها، وتمددا سيلحقه تمدد أكبر للناتو نحو الشرق.
فتطالب اليوم بضمانات لعدم انضمام أوكرانيا للحلف، وتأكيدا رسميا من رئيس الولايات المتحدة الأمريكية بذلك. وبينما كانت تقرع طبول الحرب ويتجهز الجميع للغزو المقبل، كانت أوروبا تضع حساباتها على الطاولة وتعد الخسائر التي ستلحق بها، والتي يأتي على رأسها ملف الغاز الروسي. فإذا قررت موسكو قطع غازها عن الأوروبيين، فإنها ستصيبهم بورطة لا يمكن أن يخرجوا منها، خصوصا أنها قللت من ضخ الغاز في الأشهر الأخيرة، الأمر الذي أدى لانخفاض المخزون العام بشكل كبير، متزامنا مع فصل من البرد القارس الذي ضرب القارة كلها، ما أدى لارتفاع معدل استهلاك الطاقة بشكل كبير أيضا. فحتى خط الغاز الجديد نورد ستريم 2 الذي يمر عبر بحر البلطيق إلى ألمانيا لم يخرج عن المشهد رغم وصف برلين له بالمشروع الاقتصادي في بداية التوتر، وأنه لن يتأثر في حال غزو الروس لأوكرانيا في أي لحظة. لكن الطرفان عادا ليوضح الموقف بأن الخط سيتوقف عن الضخ حال إطلاق أول رصاصة من موسكو نحو كييف، وحينها بات الخطر أكبر، وعلى الأوروبيين البحث عن البديل، أو بشكل أدق على قائدة حلف الغرب أمريكا إيجاد الحل لأشقائها. فحتى اليوم توصف التصريحات الأوروبية ضد روسيا بالهشة، رغم إجماع الدول الأوروبية على أن غزو أوكرانيا خط أحمر يجب أن لا تقدم عليه موسكو أبداً. لكن ملف الغاز يمثل كارثة لهم في ظل غياب أي بديل عن ذلك. وحتى لا تستمر الكارثة والمشاكل، كان الحل لدى واشنطن. وقبل الدخول في تفاصيل الحل المثير، علينا العودة بالزمن قليلا، وتحديدا للعام 2010، حيث ظهرت حينها تقارير عدة تشير إلى نية قطر تدشين خط للغاز ينطلق من أراضيها نحو سوريا، ومنها يتجه إلى تركيا ثم إلى الدول الأوروبية، وذلك لتدخل السوق الأوروبية من أوسع أبوابها. إلا أن عاما واحدا غير المشهد بالكامل، حيث اندلعت الثورة السورية ودخلت روسيا كداعمة للنظام السوري بشراسة خوفا عليه من السقوط. وعن ذلك الدعم تصف مواقع غربية الروس بأصحاب الفرصة الذهبية، حيث تمكنوا من إيقاف مشروع القطريين بدعم الأسد، وبقيت موسكو صاحبة السلطة الأعلى في السوق الأوروبية. واليوم تعود واشنطن للخطة القديمة. ففي لقاء جمع بايدن وتميم بن حمد في واشنطن، قال بايدن إنه سيعلن قريبا أن الدوحة حليف استراتيجي للناتو، ذلك وسط ابتسامات من الحضور وقلق عالمي. ففي ذات اللقاء تم النقاش حول حل معضلة الغاز في أوروبا، حيث تطمح واشنطن للاتفاق مع قطر التي تمد أوروبا ب5% من احتياجاتها لسد الفراغ الذي سيخلقه غياب الروس عن السوق الأوروبية. فبدلا من غاز موسكو سيحل الغاز القطري والأمريكي، وبذلك يمكن القول لروسيا افعلي ما تريدين، فأوروبا لن تحتاجك بعد اليوم. حيث تطمح الخطة الأمريكية لنقل غاز الدوحة عبر الناقلات البحرية الضخمة، وذلك بمساعدة من تركيا التي تحولت في آخر السنوات لرائدة في هذا المجال، الأمر الذي سيخلق حلفاء اقتصاديين جدد للغرب بشكل عام، كما سيزيد من إنتاج قطر من الغاز أيضا. مع ذلك لم يأتي الرد الرسمي من الدوحة حتى اللحظة، فوفق خبراء ومحللين ترى قطر تلك الخطوة حربا مفتوحة ضد روسيا. ففي خضم أزمة الغاز الأوروبية العام الفائت، رفضت قطر الدخول في حرب مضاربة بالأسعار، وقالت إنها ستلتزم بما هو متعارف عليه على الرغم من حصولها على الفرصة للدخول مكان روسيا، وذلك في مشهد ظهرت فيه الدوحة بالبلد الغني بالغاز والضعيف بالتحكم. واليوم تخشى قطر من جديد حرب الغاز، فيما تسعى واشنطن لإقناعها بالحل الذي سيمثل هجمة مرتدة للناتو ضد روسيا، وفي ذات الوقت سيسحب منها ورقة الضغط الأبرز ضد أوروبا. لكن مخاوف الدوحة
ليست هي العقبة الوحيدة في الحل، فعملية النقل الصعبة وتحول أوروبا من الغاز الطبيعي الروسي إلى الغاز القطري المسال ستكون معضلة أكبر، إذ تطمح أمريكا لتصفية الغاز في أوروبا على عكس الغاز الروسي، الأمر الذي قد يترتب عليه إعادة إنشاء بنى تحتية جديدة في عدد من الدول ومصاريف أكبر من السابق، كما أن عملية النقل لن تكون سهلة كما يحدث مع موسكو التي تنقل غازها عبر الأنابيب، بل سيطوف الغاز القطري أو الأمريكي البحار والمحيطات حتى يصل للشواطئ الأوروبية. وإذا وقعت مشكلة ما في سلسلة التوريد لتلك العملية، فإن أوروبا فعلياً ستتحول لقارة بدون طاقة تصل لها. ولكن يبقى السؤال: لماذا قد تقطع روسيا غازها عن أوروبا وهي تستفيد عبره بأكثر من 147 مليار يورو؟ إضافة لكونه ورقة ضغط سياسية ضد الأوروبيين، فإن اندلاع الحرب في أوكرانيا سيؤدي حتماً لقطع الغاز الروسي، حيث تمر العديد من أنابيب الغاز عبر أوكرانيا، وفي الواقع تستفيد كييف من تلك الأنابيب سنوياً بأكثر من 4 مليار يورو، واندلاع حرب فيها سيجبر الروس على عدم المخاطرة بتلك الخطوط، خصوصاً أنها ستكون عرضة للتدمير أو حتى التخريب المتعمد. أما بقية الخطوط فستكون معرضة للتوقف في أي لحظة في حال أقدمت الدول الأوروبية على دعم أوكرانيا أو حتى محاولة دعمها من خلف الستار. فاليوم على الرغم من عدم اندلاع الحرب بين أوكرانيا وروسيا حتى اللحظة، لكن تلك الأزمة خلقت حربا جديدة يمكن أن نسميها بحرب الغاز المسال، والتي تدور بين أكبر الدول المنتجة للغاز في العالم. تحاول واشنطن عبرها كسر الهيمنة الروسية في أوروبا، وتحاول موسكو الإبقاء على قوتها الطاغية على الأوروبيين، وتدخل فيها قطر كعملاق منتج لا يتوقف، وفي ذات الوقت حذرا ومتخوفا من عواقب أكبر. وبين الشد والجذب يستمر الصراع على النفط في الشرق الأوسط وعلى الغاز اليوم في أوروبا، لتبقى الحروب والصراعات تدور منذ أكثر من عام على الطاقة، وقد تستمر على ذات الشكل لسنوات وسنوات. فمن سيفوز في حرب الغاز الأوروبية؟